السلام عليكم المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير، تكونوا صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم هاد الحريشه ديال الشعير، الزيتون والزعتر، وشاركت معكم، بغيت نشارك معكم. هانتوما كتشوفوا الحريشات جاو تبارك الله غزلان. اليوم جيت وجبت لكم فيديو جديد ان شاء الله، بغيت نشارك معكم، بغيت ندير شي حريشه ديال الشعير بالزيتون والزعتر، وبغيت نشارك معكم. عندي هنايا زوج زلايف ديال البلبوله، نتوما كتشوفوا جوج زلايف غنديرهم هنا، وغنغسلهم. كتجي رائعة بالزعتر وصحية، وكتجي لذيذة وكتجي هشيشه وبنينه بزاف. هانتوما جوج زلايف ديال البلبوله غنغسلها من هاد الغبرة ولا كاين شي نخاع يطلع ليها من الفوق، وندير لها الماء سخون. نخليكم معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى للتالي ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا من بعد ما غسلتها، هانتوما كتشوفوا غسلتها وصفيتها مزيان من الماء. دابا انا غندير لها المليحه وندير لها الماء سخون، ما نديرهاش الماء طايب بزاف، غير الماء غير دافي، ما دافيش بزاف وما طايبش. ندير المليحه، بسم الله. دابا غنغمها ونخليها حتى تطيب مزيان شي ساعة المكانة هكاك. هانتوما نخليها حتى تطيب مزيان ونرجع معكم نشوف معكم شنو غندير لها ان شاء الله. هانتوما الماء غيبتو عليها الماء بزايد، ودابا تشربوا هذا الماء ما غيبقاش، دابا يتشرب. ما تلقيولاش الماء طايب، الماء طايب بحال اللي كيطيبها، بحال اللي كطبخ. ملي كتلقي لها الماء سخون كترطاب وكتجي صافية تبارك الله، كتجي غزاله. دابا نخليها هنايا تطيب مزيان، وعاد نرجع نصاوب لها الزيتون والزعتر. ايوا اللي كان غنديرو معكم ان شاء الله يا ربي. خليها تطيب مزيان. من بعد ما رطبت الشيشة ديالي، هانتوما كتشوفوا رطبت مزيان. انا غنزيد معاها هاد الطحين ديال الفينو، نص كاس ديال الطحين ديال الفينو، ونص كاس ديال الزيت الزيتون، هانتوما كتشوف. وهذا الزيتون قطعته على هذا الشكل هذا. نخليكم معايا. خلطت الطحين ممتازة مع السميده. غندير الزيتون، عندي الزعتر، هانتوما كتشوفوا الزعتر كتجي به هائلة هاد الحرشه، كتجي لذيذة وصحي. بسم الله. نزيد واحد شوية ديال الماء باش ما تجيش قاصحة. دابا نخليها ترتاح شوية بعدا واحد 10 دقائق. بعد ما ساليت العجينة ديالي، دابا انا رجعت للحرشه نطيبها. عندي هاد الدائرة هادي، اللي ما عندوش يدير غير الغطايه ديال الشكلاط. بسم الله. هانتوما كتشوفوا نديرها في التيشه. نديرها ونضغط عليها هيدا. نزيد معكم وحيده. نقسم الرايته حتى نسالي. دابا نرجع للبوطه وندير هادو على يطيبو، وعاد نرجع نكمل الاخرين. غنخليهم يتحمروا وغنحيدهم. هانتوما كتشوفوا الحرشات جاو تبارك الله غزلان، هادو صحيين وديروهم حتى الفطور في رمضان ان شاء الله، احسن داك المعجنات. هادو راهم صحيين وغالب البوله صحية مع زويته وكويس ديال اتاي وما تشبعيش تبارك الله يا ربي جاو غزلان. هانتوما كتشوفوا. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوناش دخلوا للقناة وكتبونا التعاليق.